السلام عليكم المشاهدين، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ خارج المغرب وداخل المغرب. امكم السعديه اليوم السعيديه، بنتها اليوم ما قارياش، خملت ليها الدار وحكت ليها الزرابي وسيقت ليها كل شيء، قادت ليها كل شيء المحل ديالها، الله يرضي عليها. وانا نايضه نعاون فيها. إلا بغيتو تصبنوا الزرابي ديروا الجبانيه، ما ديروش الشيته. الشيته كتقلع ديك الخمده ديال الزربيه. ديروا الجبانيه باش تحكوا. هذوك الشيتات كيخسروا الزرابي، الجبانيه لا. ديهم لي البيت. هي صاوبت لي الفراش ديالي، بيت نعاس، وقادت لي بنتي الله يرضي عليها. سيد اخري لهيه، صوبت لي الصالون، فرشت لي، صوبت لي، ساست، سيقت كلشي، قادات الله يرضي عليها. بيتي الا غسلتها لي، غسلت لي المواعن. شوف المنظر كيبان من الشرجم تبارك الله، ديال النخلة ما اذاعة الشرجم. هذه انا نوري من البيت الاخر، انا ما كندير عليهم حاجة. ماكينة ديال الصابون، ولدي شرا ليا وحده وبنتي شرات ليا وحده، ولاو عندي جوجات مساراحهم تاع الثلاجة. هاد البيت هو صوبت ليا هاد الصالون اللي كاين عندي شي ضيف يبرك فيه. انا قلت الحالة زعما ناس ضعاف، انا ماشي قلت لكم انا تاجره ولا بنتي مسكينه، صوبت ليا على قدر الحال. والله يرضي عليكم والله يحفظكم والله يخلي عائلاتكم والله يعطيكم واحد العام يكون زوين، والله يحفظكم ويحفظ وليداتكم وعائلاتكم من المشاكل ومن الصداع. ونطلبوا سيدي ربي هو يكون معاه كل من هو كيدخل، كل من هو خارج المغرب وداخل المغرب، كنطلب ليه الله يحفظه ويحفظ عائلته ويحفظ وليداته. يلا.